كأس العالم على الأبواب. اليوم رح نتوقع مع بعض المنتخب اللي حيفوز بكأس العالم. معاكم ابن الشام. بتمنى منكم بالتعليقات تكتبوا لي الفريق أو المنتخب اللي بتتوقعوا أنه يحمل كأس العالم لهالسنة. لايكات، مشاركات، وخلونا نبدأ. المجموعة الأولى بتضم قطر، الإكوادور، السنغال، هولندا. هاي المجموعة كتير صعبة. قطر هي المستضيفة لهالسنة، لكن قطر بتوقعي الشخصي ما رح تتأهل. رح تقدم مستوى جيد لكن ما رح تتأهل. بالنسبة للسنغال والإكوادور وهولندا، بطل المجموعة حيكون هولندا، الثاني حيكون السنغال. السنغال راقبوا لي. السنغال حيكون حصان أسود لهذه السنة، وعلموا على كلامي، السنغال حيكون حصان أسود لهذه السنة. قطر أتمنى لها تتأهل طبعا، لكن توقعاتي الشخصية بدون مجاملة قطر ما رح تتأهل، والإكوادور ما رح تتأهل. بطل المجموعة حيكون هولندا، والثاني حيكون السنغال. بنروح على المجموعة الثانية: انجلترا، ايران، الولايات المتحدة الامريكية، وويلز. طبعا هالمجموعة بالنسبة لي هي من اسهل المجموعات. انجلترا حيكون بطل المجموعة، ومنتخب الولايات المتحدة الامريكية حيكون وصيف هاي المجموعة. ننتقل للمجموعة الثالثة: السعودية، الأرجنتين، المكسيك، بولندا. طبعا منتخب السعودية للأمانة واقع بمجموعة كتير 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 صعبة، لكن المنتخب السعودي رح يقدم مستوى كتير طيب في هذه المجموعة. لكن هذا الشيء ما حيشفع له انه يتأهل. اتمنى انه يتأهل، لكن توقعاتي بدون اي عاطفة: الارجنتين حيكون المركز الاول، والمكسيك حيكون المركز الثاني. بالنسبة للمجموعة رقم 4: فرنسا، استراليا، الدنمارك، تونس. بالنسبة للعنة حامل اللقب، مثل ما بتعرفوا كل مونديال المنتخب اللي بيكون اخذ كأس العالم في المونديال اللي بعده بيطلع من دور المجموعات. لهيك انا حاستثني فرنسا من هالمعادلة، واتوقع انه فرنسا تكون بطلة المجموعة. بالاضافة لباقي المجموعة: استراليا والدنمارك وتونس. تونس اتمنى لها التوفيق، لكن ما اتوقع انه تعمل شيء بهالمجموعة. انا اتمنى والله المنتخبات العربية يعملوا اشي، يتأهلوا للدور الثاني، يتأهلوا للربع النهائي. لكن ما اتوقع انه تونس تتأهل بهالمجموعة. اتوقع فرنسا حتكون المركز الاول، والدنمارك حتكون المركز الثاني. لكن تونس اتوقع تحصل على 3 نقاط بمباراتها مع استراليا. لو انها تعادلت مع الدنمارك ممكن تتأهل. فبتمنى التوفيق لتونس والسعودية وقطر والمغرب كمان. بنروح على المجموعة رقم 5: اسبانيا، كوستاريكا، المانيا، اليابان. مجموعة منتخبي المانيا. طبعا بتمنى التوفيق لمنتخب المانيا، لكن في هالمجموعة المانيا منتخب شاب، فأنا بتوقع أنه إسبانيا تكون هي بطلة المجموعة، ومنتخب ألمانيا ثاني المجموعة. بنروح على المجموعة رقم 6: بلجيكا، كندا، المغرب، كرواتيا. هون حيكون معانا منتخب ثاني، حيكون هو الحصان الأسود بالإضافة للسنغال. بلجيكا حتكون هي بطلة المجموعة بدون أي نقاش، لكن المركز الثاني حسب توقعاتي الشخصية حتكون لمنتخب المغرب. ليش يا ابن الشام منتخب المغرب أهلته؟ أصدقائي، منتخب المغرب بضم مجموعة من اللاعبين اللي كل لاعب بيسوى أكثر من 10 مليون دولار، وبيلعبوا أفضل الدوريات الأوروبية. إذا المغرب بهالسنة ما تأهل للدور الثاني، ما أتوقع أنه يتأهل بالسنوات القادمة. منتخب المغرب بيمتلك نجوم صف أول، وكلكم بتعرفوا قوة المنتخب المغربي، وخص نص في كأس العالم ب 2018 شفناه شو سوى. لهيك أنا بتوقع بلجيكا المركز الأول، والمغرب المركز الثاني. بروح على المجموعة رقم 7: البرازيل، صربيا، سويسرا، الكاميرون. المنتخبات الإفريقية هالسنة جد أقوياء. أول منتخب كان السنغال، والمنتخب الثاني الكاميرون، وبعد شوي حنروح على منتخب غانا في المجموعة الثانية. خلونا هلا حاليا بالمجموعة السابعة: البرازيل حتكون بطلة المجموعة بدون أي نقاش، لكن المنتخبات الثلاثة اللي بعد البرازيل: صربيا، سويسرا، الكاميرون، تقريبا مستواها متقارب إلى حد ما. لكن الكاميرون هو الأقرب ليكون وصيف هاي المجموعة، وبتوقع أنه الكاميرون حيتأهل مع البرازيل للمرحلة أو للدور الثاني.
بنروح لاخر مجموعة اللي بتضم البرتغال، غانا، اوروغواي، كوريا الجنوبية. البرتغال حيكون بطل المجموعة بدون اي نقاش، لكن غانا والاوروغواي حيتنافسوا من يكون وصيف هاي المجموعة، وعلى الاغلب تكون هي الاوروغواي. طبعا هيك المنتخبات ال 16 كملت معنا اللي تأهلت للدور الثاني، وحنشوف مين حيواجه مين. عندنا المواجهة الاولى اصدقائي بالدور الثاني هي هولندا وامريكا. طبعا بدون اي نقاش هولندا هي اللي حتفوز وتتأهل للدور الربع النهائي. بالمواجهة الثانية حتكون بين الأرجنتين والدنمارك. طبعا بدون أي نقاش كمان الأرجنتين حتتأهل للدور الربع النهائي. المباراة الثالثة حتكون بين إنجلترا والسنغال. هون كلياتكم حتتوقعوا إنه إنجلترا هي اللي حتفوز على السنغال، لكن أنا بتوقع العكس، السنغال هي اللي حتفوز على إنجلترا ويتأهل للربع النهائي. بالنسبة لمباراة فرنسا والمكسيك، فرنسا حتواجه صعوبة كتير بمواجهة المكسيك، لكن بالنهاية خبرة لاعبين منتخب فرنسا حترجح الكفة تاعتها وتتأهل للمباراة الربع النهائي. المباراة اللي بعدها إسبانيا والمغرب. فيني أسمي هالمباراة كلاسيكو لأنه المغرب جنب إسبانيا، بيناتهم فقط مضيق جبل طارق. المغرب وإسبانيا مباراة حتكون صعبة خيرات الله، لكن المنتخب الثاني اللي انا بالنسبه لي هو الحصان الاسود بعد السنغال قادر انه يتجاوز منتخب اسبانيا ويتاهل للدور الثاني او الدور الربع النهائي. وانا بتمنى هذا الشيء، يا رب يتاهل المغرب ويتاهلوا كل المنتخبات العربيه. لكن بهالمباراه متاكد ومتوقع 100% انه المغرب قادر انه يتجاوز منتخب اسبانيا ويتاهل للربع النهائي. المباراه اللي بعدها البرازيل واوروغواي. طبعا البرازيل كفته ارجح من اوروغواي، هو اللي حيتاهل للربع النهائي. المباراة اللي بعدها بين بلجيكا ومنتخبي اللي انا بشجعه منتخب المانيا، حتكون مباراة كتير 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 صعبة على منتخب المانيا، لكن منتخب المانيا قادر انه يتجاوز منتخب بلجيكا ويتأهل للدور الربع النهائي. اخر مباراة بين الكاميرون والبرتغال. منتخب الكاميرون قوي جدا، لكن البرتغال هو اللي حيفوز على الكاميرون ويتأهل لمباراة الربع النهائي. 8 منتخبات راحوا معنا للربع النهائي. قبل ما نكفي أصدقائي، بتمنى انكم تضغطوا زر اللايك وبرضه تكتبوا لي بالتعليقات المنتخب اللي بترشحوه انه يفوز بكأس العالم. بنروح على المباراة الأولى بين هولندا والأرجنتين. بالنسبة إلي هذا نهائي مبكر، مباراة بالربع النهائي تجمع بين هولندا والأرجنتين، حتكون مباراة كتير كتير حلوة، لكن الأرجنتين وميسي قادرين إنهم يفوزوا على هولندا ويتأهلوا للمربع الذهبي. المباراة اللي بعدها بين السنغال وفرنسا. انا رشحت انه السنغال حيكون الحصان الاسود في هذه البطولة، وانا لساتني عن كلامي. المباراة الثالثة بين البرازيل والمغرب. طبعا انا متأكد مليون في المية انه المغرب حيقدم مباراة كتير حلوة، لكن البرازيل وخبرة منتخب البرازيل ولاعبين البرازيل حيقدروا يتجاوزوا المنتخب المغربي. اتمنى المغرب يفوز على البرازيل، اتمنى توقعاتي تكون خطأ، لكن صعب انه المغرب تتجاوز البرازيل. منتخب البرازيل يضم نجوم صف اول من افضل نجوم العالم، لهيك انا بتوقع البرازيل تتجاوز المغرب وتتأهل للنصف النهائي. خلونا نروح على المباراة الرابعة. المباراة الرابعة بين المانيا والبرتغال. منتخبي المانيا، في بعض من الناس بيتمنوا كريستيانو رونالدو والبرتغال يتقابل مع ميسي والارجنتين في النهائي، لكن منتخب البرتغال وكريستيانو رونالدو مع تراجع مستواه اتوقع انهم ما يقدروا يتجاوزوا منتخب المانيا، والمانيا تفوز على البرتغال، والبرتغال مع كريستيانو رونالدو يودعوا المونديال. مع اني انا بحب كريستيانو رونالدو واحب ميسي، لكن منتخب المانيا عندي إياه فوق الجميع، فبتاكد انه المانيا قادره انه تتجاوز البرتغال وتتاهل للنصف النهائي. حاليا اربع منتخبات: السنغال، الأرجنتين، ألمانيا، البرازيل. المباراة النصف النهائية الأولى تجمع بين السنغال وألمانيا. منتخب الألماني كعبه أعلى من المنتخب السنغالي، وأنا متأكد أنه قادر يتجاوزه ويتأهل للمباراة النهائية. بالنسبة للمباراة النصف النهائية الأخرى التي تجمع بين منتخب الأرجنتين والبرازيل، مباراة حتكون قوية جدا، لكن المنتخب الأرجنتيني
قادر على تجاوز المنتخب البرازيلي والتأهل للمباراة النهائية برفقة المنتخب الألماني. هنا تأتي التوقعات، من سوف يكون بطل كأس العالم؟ من سوف يكون بطل العالم؟ هل هو المنتخب الألماني أما المنتخب الأرجنتيني؟ لكن التوقعات أصدقائي تشير إلى أن المنتخب الأرجنتيني سوف يكون بطل العالم. أتمنى من جواتي أن الألمان تفوز بكأس العالم، لكن التوقعات تصب لصالح الأرجنتين. ليونيل ميسي يعني هذا آخر كأس عالم له، فإن فاز به فما حازعل بصراحة. إن شاء الله يكون يا الألمان يا الأرجنتين، ما حازعل. لكن توقعات المنتخب الأرجنتيني هو بطل العالم. بتمنى منكم تكتبوا لي بالتعليقات المنتخب اللي أنت بتتوقع يكون بطل العالم، وبتمنى تضغطوا زر اللايك، واللي مو عامل متابعة للبيج يعمل متابعة. وبس، سلام.